هذا الشيء بروحه يتكلم. تعالي تعالي هني، تعالي هني، شوفوا الجمال، ريحة البرتقال يا جماعة. اي شوفوا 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 ايش حالاته، شوفوا ايش حالاته. طبعا حمرته من كل الجهات، شوفوا هذا محمر عدل، هذا محمر عدل، كله من كل الجهات. وخلوه طبعا هو للحين بعده رطب، خلونه شوفوا خلوه كذي. انا هالمره لا حطيت فيه هيل ولا زعفران ولا حبه البركه ولا شيء، اي شيء تبون تسوونه اي شيء. فهالطريقه هذه كيكه الجاهزه عندكم، كيكه قصدي اللي انتم تسوينها في البيت، ما حد كلام، نفس اليوم تلفونه وتحطونه بالفريزر. انا هذا يمكن صار له اسبوعين ترى، لا مو اسبوعين، صار له 10 ايام او 11 يوم بالفريزر. طلعته البارحه من الفريزر، اليوم قصصته وحطيته بالفرن على كل الجهات مثل ما وريتكم. مثل ما قلت لكم ينحط يعني خلوه يوم كامل المكيف مفتوح، مجاب المكيف لازم ينشف هو للحين رطب طبعا، للحين رطب. سووه، انا بوريكم القرمشه بس هذه الظاهر شويه ناشفه مقرمشه. ايش حالاتها مع كوب الشاي، كوب الحليب، وعليكم بالعافيه. نزلته كله، ان شاء الله راح انزله كل المقادير كامله متكامله. يا جماعه شوفوا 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 اللون، شوفوا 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 عليكم الله، شوفوا اللون شلون حلو. الحين بس اقلبه، بقلب الهذيله، شوفوا راح اقلبه كله واسوي الباقي كله. سويت كيكه برتقال. ايش سوت؟ احنا كلينا شويه منه، يمكن ساعه انا خذيت شوي، والباقي لفيته حطيناه بكذي بالورق وحطيته بالفريزر. كأن اي كيكه سويتوها مو تخلونه بعد يوم، لا نفس الوقت تحسونه ما تبي تاكلونه، بس تبرد حطوه بالفريزر، حطوه في الورق النايلون كذي. انا ايش بسوي في هذا الحين؟ انا بفتحه وبسويه مثل الشابوره بس على طعم البرتقال، او اي كيك تحطونه تحت الحلويات بس انا هني البيت عندي يحبون الكيك الناشف مع الشاي، خاصه ريلي يعني. فراح اسويه كذي. فتشيت الفرن عشان احمشه مثل الشابوره، عرفتوا شلون؟ شوفوني الحين، شوفوا شلون صفيته كله، وهذيل الزايدين تفتته وخلاص، مو الا هذا ياكلونه كذي، او هذا بعد، هذه بعد نقدر نسويها نحطها هني. انا استعمل هذا اللورباك صراحه كذي، رشه خفيفه تحسونه تحمش، وبعدين بس يصير احمر. انا طبعا فاتشه فوق وتحت، خلينا نشوف شنو يصير. اذا طول راح افتح بس فوق، والله يمكن بس افتح فوق لحظه عشان يخلص، وبعدين افتح تحت. اوكي، وعيله بعد شوي لازم ينشف هو للحين رطب طبعا، للحين رطب. سووه، انا بوريكم القرمشه بس هذه الظاهر شويه ناشفه مقرمشه. ايش حالاتها مع كوب الشاي، كوب الحليب، وعليكم بالعافيه. نزلته كله، ان شاء الله راح انزله كل المقادير كامله متكامله.